مرحبا، أنا سعيد أنكم هنا معي اليوم. في هذه الحلقة رح نحكي قصة أسطورية عن مملكة زهيرة، الحذاء الذهبي والرحلة المشوقة اللي مرت فيها ماريا لنقلع الغبار عن سلام المملكة. قصة تتخيل فيها مملكة صغيرة لكنها كبيرة الروح تحكم بالحكمة والقلوب لا بالقوة والسيوف. تخيل معي قديم الزمان، مملكة تبنى بالحب تسمى زهيرة، فيها أنهار تغني وزهور تبتسم وطيور لا تراها إلا في الأحلام. ومن بين طيورها طائر واحد مميز جدا يدعى الحذاء الذهبي، ريشه من الذهب وجناحاه يخلقان نسيما يشفي القلوب. الحذاء الذهبي مش بس طائر بل روح المملكة كلها، ومع وجوده عم السلام والبسمة على الجميع. زهيرة تحكمها الملكة ليانا، امرأة ذات وجه كالقمر وعينين مليئات بالحكمة. كانت تقول إنهم ما أغنياء بالذهب لكن أغنياء بالقلوب اللي تؤمن بالسلام. تقدر تتخيل هالملكة كيف كانت توازن بين السلطة والرحمة؟ هذا نفسه يخليني أفكر كيف الحكمة اليوم ما تقل أهمية عن القوة، بالعكس أحيانا هي الأهم. بس كما كل قصة أسطورية لابد من وجود تهديد. مملكة دورفال البعيدة اللي يحكمها الملك أراغون، رجل قاسي لا يعرف الحب، يؤمن بسماع صوت القوة فقط. قرر أراغون سرقة الحذاء الذهبي لأنه اعتبر فكرة وجود طائر يحكم المملكة مضحكة. ليلا تسرل رجاله إلى جبال لورين وأخذوا الحذاء من عشه فوق الغيوم. تخيلوا كيف صارت زهيرة في الصباح التالي. استيقظت على صمت مفجع، بلا غناء، بلا نسيم، حتى الزهور كانت كأنها حزنت. الملكة ليانا كانت حزينة لكنها قوية. قالت إنهم لن يستعيدوا للطائر بالسيوف بل بمن يعرف صوته. هنا تبدأ رحلة الأمل. في ظلها الأحداث تظهر ماريا، فتاة صغيرة يتيمة لكنها كانت تغني للحذاء كل صباح وتطعمه. الملكة ليانا وضعتها في مهمة استعادة الطائر. ماريا رغم صغرها قبلت التحدي بصوت بريء وحازم. بدأت رحلتها من ذلك اليوم. ماريا عبرت الغابات السوداء، تسلقت جبال العواء، وقدمت أذانها لأرواح الغابة التي سألتها عن ألغاز. 3 ألغاز كانت محور رحلتها. الأولى عن شيء يراه الأعمى ويسمعه الأصم ويشعر به الأخرس، كانت إجابتها السلام. الثانية كانت عن شيء لا يرى لكنه يجعل الطيور تطير، وهي الحرية. والأخيرة عن من يحمل النور دون أن يراه، وكانت الأمل. ألغاز بسيطة وحكم عميقة، ألوان من تجاربنا اليومية وصراعاتنا مع المجهول. بتلك اللحظة تدخل ماريا إلى قصر أراغون حيث الطائر محتجز. أمام القصر أغمضت عينيها وغنت أنشودة خافتة لكنها مفعمة بالصدق. الغناء كان بمثابة دعوة للحياة، للحب، للسلام. الطائر الحذاء الذهبي استيقظ، كسر قفصه وطار نحو السماء، حاملا ماريا على ظهره عائدين إلى زهيرة. حين عادت ماريا والحذاء الذهبي استقبلتهم المملكة بأغنية الشمس والزهر والطيور. الملكة ليانا احتضنت ماريا وقالت لها إنها صنعت مجد المملكة، ليس بالدم الملكي بل بقلب نقي وإيمان صادق. القصة تذكرني كيف السلام والحرية والأمل أحيانا يكونون أغلى من أي كنز مادي. إنهم القيم التي تبني مجتمعا قويا وطيبا، وكيف أن قلوبا صغيرة ذات إيمان كبير قادرة تغير العالم. المملكة زهيرة بقيت مفتوحة لكل من يؤمن بصدق، والحذاء الذهبي صار رمز لكل من ينطق بسلام حقيقي. فكر فيها، كم مرة يشعر الإنسان أننا وحدنا أمام صعوبات، لكن الحقيقة دائما إن فينا القدرة نعيد الضوء ونلبس السكون. سلام. وهنا ننهي رحلتنا مع زهيرة، ماريا والحذاء الذهبي. قصة من خيالنا لكنها تحمل رسائل واقعية تلمس قلوبنا. شكرا لأنكم كنتم معي اليوم. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالحكاية وعالجتوا معانيها اللي يمكن تأثر بطرق مختلفة لكل واحد فينا. إلى اللقاء في حلقات قادمة. سلام وأمان عليكم.